الو الي klootzak ديال هولندا، اولاد الحرام. يا قلة الخير، يا قلة الوطنيه، يا قلة التربيه، يا الوساخ، يا الوساخ. ايوا طوالوا رجلكم، طوالوا رجلكم، تا وليتو كتعتيو بالشوطيس. تبارك الله، تبارك الله، تبارك الله. ايوا الراسه ديال يماكم، ها الراسه ديال يماكم. اسرائيل جابت فرنسا تركع، اسرائيل جابت فرنسا الراسه ديال يماك تركع لك، فهمتي؟ باش تعرض الصحراء او الحرام. اسرائيل كوناتك بالتكنولوجي بالحرب او الحرام. اسرائيل وراتك كيفاش دير les drones والطيارات و les tanks والسلاح او الحرام. سمعتي ال klootzak ديال هولندا، ولاد البترينات، ها سمعتوا؟ وما كنخافوش منكم. ها viva اسرائيل، الراسه ديال ماكم، viva اسرائيل. الله يعز المغاربه، المغاربة اليهود، المغاربة اللي قاموا معنا في الوقت الحاصره يا ولاد الحرام. ايوا ما تكملوش على الشوهه ديالكم، سيروا لفلسطين، دابا نعرفوكم رجال، سيروا لفلسطين. اما غير كتوريونا السباركاطات ديالكم ديال الزبالون في الكاميرات في هولندا، non non non، سيروا لفلسطين ورونا الرجولة ديالكم، ورونا الرجولة ديالكم باش يطحنوكم خواتنا اليهود ان شاء الله. يا الراسه ديالكم، يا الراسه الخنزه، يا الوساخ، يا الراسه دملتكم، شوهتوا بينا، شوهتوا بينا، حشمتوا بينا، الراسه دملت والديكم. voilà، عاش الملك، ام اسرائيل خير وسي.